وبس يبست الأرض من دم الشهداء وتبخرت وصارت هوا حريا شمه وقدرنا ننسى عطره هداك الوقت من صالح لك يا ابني، بس قدرت تخون أرضك ودمك يلي عم يغلي وينادي حرية هداك الوقت صالح وسامح. أما بالنسبة إلي ما رح أصالح ما رح أصالح لو بسوريا كلها ما ضل مطارح حتى يطلع الشهيد من قبره وينادي مسامح مسامح هداك الوقت منقله نحن الخسرانين وانت اللي